السلام عليكم، مرحبا بكم في دوريا كويزين. اليوم جبت لكم وصفه خفيفه ظريفه مليحه في هذا الوقت تاع فصل الصيف، سورتو كي نكونوا مشغولين. واش عندنا فيها؟ عندنا 5 حبات بيض، وهذا يولي ثاني على حسب افراد العائله. اللي عنده افراد العائله تاعو كبيره الله يبارك يدير يزيد يدوبلي البيض. عندنا معدنوس، شويه معدنوس، عندنا شويه معدنوس، عندنا ملح، عندنا علبة صغيرة تاع الطون، عندنا كمية من الزيتون أسود قطعته صغير، عندنا حبة طماطم صغيرة قطعتها هكا اوندي صغار، قشرتها وقطعتها صغيرة، عندنا فلفل أسود، رشة فلفل أسود، عندنا علبة ياغورت ناتور، ياغورت طبيعي، عندنا جبن طري، هنايا ثاني على حسب الذوق، اللي يحب يضاعف الكمية يضاعف، وعندنا جبن مبشور هكذا. هنايا ندير هاد المقادير بجنب باش نجيب الاناء اللي نخدم فيه. نديرو فيه البيض، كسرو فيه البيض تاعنا، كما قلت لكم كميه البيض تولي على حسب افراد العائله. ندير علبه الثوم، فوالا، ندير الجبن طري، ندير الزيتون الاسود، ندير المعدنوس يعطي لها بنه لهاد الوصفه، ندير الطماطم اللي قطعتها صغيره هكذا، ندير علبه الياغورت ناتور، وهذه الخلطه تولي على حسب افراد العائله تاني. ديري المكونات اللي يحبوهم افراد العائله تاعك. فلفل اسود، رشه خفيفه، نزيد الملح، نديرو كميه قليله بيسكي الفرomاج هذاك فيه الملح، نديرو الجبن المبشور تاعنا تاني هنايا على حسب الذوق. قد ما درتي مكونات ملاح تخرج الوصفه تاعك بنينه. نخلطوا هاد لي زانغريديون مع بعض. هذه الخلطه ديريها على حسب واش عندك في الثلاجه تاعك، فوالا هكذا نخلطوهم بيان. ميم بالنسبه للتوابل ديري واش تحبي، واش على حسب الذوق تاعك هكذا. نحطوا هذا الخليط بجنب، نجيبوا مكون اخر رئيسي في هذه الوصفه. هنايا المكون تاعنا هو الخبز. انا الخبز راكم تشوفوا هكا حفرته كامل، نحيت له البابه هذيك اللي جات لداخل، ديت هذا الخبز الصغير قسمته اون دو هكذا، ونحيت له البابه هذيك بهذه الطريقه. هنايا وين طري هكا نخلي له شويه مرتفعه هكذا، ندير سورت دو باركيت هكذا، نحفروا الخبز تاعنا هكذا. هكذا بيان، ونبداو نعمروه بهذه الخلطه تاعنا. نجيب ان بلاطو اللي يروح في الفرن باش نبدا نحط فيه دي ساندويتش اللي نخدموهم. نعاود نخلط بيان هكذا، نجيب ملعقه هكذا نعمر الخبز تاعي. هذه وصفه سريعه التحضير وصيفيه،
الا فوزافي بروغرامي تروحوا للبحر لا ديرنيير مينوت تقدري تحضريها لافراد العائله تاعك وديري فيها واش تحبي من المقادير هكذا. ولا لي زونفون ما يحبوش لا طوماط باغ اكزومبل الزيتون المعدنوس تقدري تنحيه. انا نكمل كامل هاد الكميه وندير لي ساندويتش تاعي في الفرن، نكون سخنته على 150 درجه. ثم يطيبوا ينشف غير هاد البيض ما يطولوش ونقدموهم ان شاء الله. فوالا لي ساندويتش مطابو، شوفوا كيفاش جاو. انايا زدت حمرتهم شويه من الفوق، ولكن كي جيت نحمرهم حبطت البلاطو تاعي لتحت كامل باش نبعدوا على الشوايه هذيك، باسكو كي يكون قريب من الشوايه يتحرقوا لي بوردور هذو كامل يتحرقوا. انا واش درت حبطتهم لتحت كامل باش يكونوا بعاد كما قلت لكم وحمرتهم. دوك يبردوا شويه نقسم لكم باش تشوفوا كيفاش جاو لداخل. فوالا كي قسمتهم شوفوا كيفاش يجوا، شوفوا طيبين الداخل هايلين. فوالا الكميه اللي عمرتها ب5 حبات بيض. فوالا هكذا ان شاء الله تعجبكم الوصفه هذه، وتابونيو في لاشين بالنسبه للمشاهدين الجدد للقناه، ولي لايك تاعكم، وبقاو على خير. تلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.